قبل شوي تنادي هالوليد من الكويت وتنادي العائلة هذه. اولادي ذول كلهم. وقاعد تعزم الكل، زين ما تعرف احد، ما تعرفهم. بنيتي انت لا اجنبية ولا لغتك اجنبية ولا انت عربيه، انت عراقية كويتيه. بنتي انت والله قلوبنا كلها مفتوحة لكم بنيتي. واللي بعمرك. كلها بيوتنا مفتوحة لكم. المطعم زحمة، واللي قبله كانوا شباب طلعوا قالوا زحمه، قلت لهم عمي امشوا وياي، هاي سيارتي وامشوا وياي. زين. وين يمشون وياك؟ البيت بنيتي. كان تاخذ هذول كلهم البيت، تعشيهم بالبيت. العيون تشيلهم عمو، العيون تشيلهم. شنو هالكرم هذا بالشعب العراقي؟ لا، بنيتي. من اول ما دخلنا احنا من الكويت للعراق ونشوف الكرم بنيتي. ونشوف العطاء. بنيتي هذا خير الله، زين، واحنا ما نقول كل احنا العرب كرماء، كل احنا العرب كرماء، كل احنا، وهاي طبع البصرة واهل البصرة. انا من 66 فكيت عيني، ها اهلنا واخواننا الكويتيين، انتم ما لحقتوا جوز على ذاك، اكثرهم جايين هاي لاول مرة يعني. صح. احنا كنا ترى احنا والخليج يعني قلب واحد يا بنيتي، يجون خميس وجمعه واثنين ويسامرون هنا ويستانسون وياخذون الصوغ الكعك، حتى المكناسه قبل اذا موجودة عندكم مدري لا، هاي الخوص احنا نسميها، ها حتى المكناسه ياخذونها وياخذون الكعك مال البصرة، زين، حتى اللحم الغنم مال البصرة يحبونه. كان احنا الضيوف وانتم اهل البيوت بنيتي. حبيبي عمي. احنا ضيوف عليكم. لا والله احنا كلنا اهل، ما حد ضيف. انا بس شفت وقفتك هني، كل ما مر شخص والله. هني قلت له حياك عند البيت. انا ما اشوف حتى البنيات خطايا اجوا وقعدوا هنا، ومكان ماكو تدرين بعد مطاعم وكثرة الناس، واتشرب بيهم واخليهم على راسي. عمي اهل الكويت يشوفونك شو تقول لهم؟ الكويت اولادنا ذولي كلهم اولادنا وابهاتهم اخوتنا، وهم منا علاقة قبل احنا بالسبعينات وياهم انا ويا ابهاتهم يجوز في هسه. مرة جيت الكويت؟ اي هم جاي الكويت. جاي الكويت، متى جيت الكويت؟ والله انا هم كانت اختي بالكويت وتوفت. الله يرحمه. إيه. زين ايش رايك نقلب الايه؟ شلون تبي؟ يعني انا اقول لك انت كنت تنادينا هني وتعزمنا عندك بالبيت، ليش ما تجي معنا تتعشى؟ الله يعزك يا بنيتي. ليش عمي؟ رحم الله والديك. ليش؟ اذا خليني ادفع حسابكم انا. اي عادي. ادفع حساب. انت ادخل معانا وتالي الحساب نتفق. زين انا ادفع حساب. انت بس تدخل معانا وتالي الحساب نتفق. امانه عليك تدخل معانا. اذا والله ما عندك شغل تعال معانا. تكون سيارة ولا شاصة؟ ولا سيارة؟ امان، احنا عندنا امان. يا بعد أمان. عمري، يا بعد امان. عمري. ترى البصرة وسط امان. اقول لعمي سيارتك عادي، ما قفلناها ما سكرناها. لا بنيتي امان الحمد لله. شفتوا انتم بعد ما نقلكم شفتوا. انا ما راح اتعشى اذا ما قعدت معي والله.